السلام عليكم. حي الكويت وحي الجود والكرامة، حي الكويت وحي الجود والكرامة، واستوحي من طيبها شعرا قد انتظم، واستوحي من طيب أهليها شذا كلم يكاد من حسنه أن يسكر النظام، واستوحي أبيات شعر من محبتها فأصدق الشعر بيت بالهوى قيما، واستوحي أبيات شعر من محبتها فأصدق الشعر بيت بالهوى قيما، وأصدق الشعر بيت قال قائله بعض الذي في سويد القلب قد قيما، وقل سلاما على أرض بها بزلت شمس الصباح، فولد الليل وانهزم آل الصباح الأولى قد أشرقت بهم شمس الكويت، فصاموا العهد والذمم وحصنوها بعدل فهي شامخة مدى الزمان، تنام النجم والقمم ما طب ساحتها في ظلهم هنة، بل قدموا الخير والإصلاح والسلام، كفاك رب الورى من كل حاسدة، ودمت بين الورى للمكرمات حما، ودمت بيرك مصر رف شاهقه على الأنام وأنف الغي قد رقما، ودمت بيرك مصر رف شاهقه على الأنام وأنف الغي قد رقما، فاصدح بشعرك في حب الكويت وقل اهلا وسهلا بمن بالخير قد قدما، وحي من خط للعلياء لاحبة، وحي مشعل خيم بالهدى التزما، وحي من خط للعلياء لاحبة، وحي مشعل خيم بالهدى التزما، شيخ إذا قد تهم الخط أو أثرت به الهموم استثار العزم والهمم، تراه في لجة الأحداث متئدا حتى يسد بحسن الرأي من ثلما، ولا تردد يوما عند معضلة، بل أنه منذ بدء الأمر قد حسما، وشح صداء عن حلم وتجربة مثل النقاص إذا العين والسقما، إذا أشار إلى أمر بحكمته ترى الصعاب لديه طقطقت ندما، وقام بالأمر تحدو خطوه ثقة، والله ما خاب من بالحكمة اعتصما، وقام بالأمر تحدو خطوه ثقة، والله ما خاب من بالحكمة اعتصما، حيتك يا سيدي أبيات قافية كأنها لؤلؤ البحرين قد نظلما، من موطن الحب من بحرينا نطقت أسمى المعاني فأضحت باسمكم هلما، ومن ديار أبي سلمان قد فضحت واللب في حرفها قد طوع القلم، ذاك الكريم الذي طوت مرافقه للضيف واستبشرت أبياته كرما، نسل الأكارم من عليا أوال ومن يشبه أبا ورب البيت ما ظلما، نسل الأكارم من عليا أوال ومن يشبه أبا ورب البيت ما ظلما، أخوة جمعتنا فهي باقية قد شال بنيانها الآباء، فالتأمى أواصر الدم والقربى تجمعنا، فإنما نحن أنتم أسرة وجفا، حدودنا القلب لا برق يفرقنا، ولا المسافات أو بحر قد انقضما، تاريخنا والليالي الكبير شاهدة
بأن موحد لم يفتح الرحمة. تاريخنا والليالي البير شاهدة بأنه واحد لم يفتح الرحمة. فإن تضوأت البحرين من ألم ترى الكويت بحزن تشتكي الألم، أو إن تبسمت البحرين في فرح رأيت ثغر كويت الملك مبتسما. ولا أظن قوافي الشعر كافية حتى أوثق حبا دام بينهما، ودمتما ظل عز في مراجعنا، ودمتما حصن عدل يحرس القيامى، ودمتما حصن عدل يحرس القيامى. والسلام عليكم ورحمة الله.